الرمز من بداياته موجود لدى المصري القديم، رمز مر. الهرم، هتلاقي هرم بتاع سخمغت اللي اكتشفه الراحل الله يرحمه زكريا غنيم. هرم مدرج برضه 60 درجة مئوية. اللي حصل ان الهرم من الواضح كده ظهرت فيه شقوق شديدة بتنبئ انه هينزل على دماغهم المرة دي بقى، فراح معدل الزاوية بتاعته لمرة تانية ومقلبت العك اللي حصل ده كله. الهرم طلع بالمنظر ده، طلع منبعج. ان المصري القديم كان عنده 3 مواسم كبار في السنة: الأخت والبرت والشموع. موسم الفيضان ده المصري القديم ده حرفيا بالنسبة للمزارعين مرهمش ولا شغلة ولا مشغلة، مية عالية. وفي نفس الوقت ما ينفعش ننسى ان المصري ده كان اصلا مزارع من الدرجة الأولى وحفار من الدرجة الأولى، فشق القنوات ده كان لعبته. الفيضان المية بتكون عالية جدا. وبالنسبة لمارك لينر في كتابه جاب صورة شديدة القدم لمنطقة دهشور أيام الفيضان، وأكيد قبل السد العالي، وراك المية دي بتوصل قد إيه لمسافة قريبة جدا من مواقع البنى بتاعتهم. كل اللي كان عليهم يعملوه انهم يشقوا قنوات صغيرة وبسيطة جدا من النيل تساعدهم انهم يوصلوا للحتت دي. بالاضافة انه لم يغفل ابدا ان اتجاه الكارنت بتاع النيل نفسه ماشي فعلا من الجنوب للشمال، فكل دوت رامي في صفه وفي حتته. الجماعة دول في البداية خالص لما كانوا بينقلوا الحجارة بتاعتهم من أسوان مثلا للجرانيت، لان ديت كانت محاجر الجرانيت واللايمستون او اللي هو الحجر الجيري الناصع البياض الفظيع اللي هو ايه زي القشطه ده بيجي من طرق. احسن حته فيك مصر تطلع منها حاجه كده جبنه بيضه يا جماعه. الحجاره دي كانت بتتقطع اكوردنج لتمبلت بيتعمل، انه بيطلع على نفس المقاس اللي هو شغال بيه، وكله بيطلع على نفس الديزاين اللي اتعمل لاول حجره دي طلع لي اختها. بيتنقلوا زي ما هم كده في مراكب ويوصلوا. طب يا خفيف، هنا بالمراكب وجبتنا وودتنا، نقلوا الحجاره دي ازاي يحلوا للحته بقى اللي ما بين المرفأ او الهاربر اللي هم عاملينه ده وحته الصحراء عشان يوصل لموقع البنى بقى؟ ارجع واقول لك اتفرج على الرمز الهيروغليفي الظريف ده. اللفظ ده ينطق تم. وما هو هذا الرمز يا ترى؟ الرمز ده رمز المحفه او المزلاج اللي كان بيتعمل وبيتحط عليه البلوكات دي وبتتشد وبتتنقل، يا اما بالثيران يا اما بالبشر. لو طلعت الدور الثاني في المتحف المصري للاسف الشديد حاطين النموذج العدل على الحيطه زي ما احنا شايفين كده، زي ما بتحط بالظبط السلم ورا باب الحمام في بيتكم، يعني في حته ما تتجابش ما تفهمش ده ايه. بعدين هروح سحبك كده واخدك على منطقة اسمها دير البرشة في مقبرة واحد اسمه جحوتي حتب. زي ما احنا شايفين كده الرسم الجداري الرائع ده في مقبرة الراجل موريني تمثال عملاق يعدي ارتفاعه تقريبا 6 متر ووزنه بيقارب تقريبا 58 طن. اتعمل فين يا مؤمن؟ اتعمل في منطقة حتنوب، وكان بيتم نقله وجره زي ما احنا شايفين. ايه اللي تحته ده يا فندم؟ دي مزلجة يا باشا. ومين اللي واقفين دول يا فندم؟ دول بشر يا أستاذي الفاضل. وإيه اللي في إيديهم ده؟ حبال معمولة من البرد يا باشا. يعني الموضوع أبليكابل وبيتنفذ؟ ما أنا شايف الصورة قدامي يعني من أيامهم. باتت المشكلة الحقيقية في كيفية رفع حجارة بالأوزان الرهيبة دي لارتفاعات عالية، ودي كانت الأزمة. اللي ابتدى يتبنى الفكرة عشان يحلها كانت فكرة الرامبس أو المدرج أو الممر الصاعد. طبعا ناس هتوصل للمرحلة دي انت هتقفل الفيديو اوتوماتيك، هتقول يعني ابتدى بقى يخش لي في قصة الممرات تاني والبتاع. هقول لك صبرك عليا يا مؤمن، ده شغله كده هجيب لك اللي حصل واحدة واحدة، اهدى عليا بالراحة. جه واحد اسمه دوز دانم قديما جدا لاحظ جنب الهرم المدرج لسينكي اللي اتكلمت عنه من شوية ان في بقايا فعلا لرامب او ممر صاعد صغير، لان الهرم كان صغير. بعد كده مارك لينر اشار في كتابه بالاضافه لراينر شتادلمان ان في اقصى الجزء اللي في الاخر كده، واخد بالك يعني وانت داخل على هرم زوسر، واخد بالك امسك يمين يا باشا هتلاقي في الاخر خالص قرب الهرم كده هناك حته كده متاكله وفيها بقايا لرامب صغير صاعد كده. طبعا دلوقتي الحيطه 3/4 مش موجود اللي كانت حوالين المجموعه بتاعت زوسر اساسا. احنا عايزين ندخل الجثمان بتاع الراجل ومعاه الاساس الجنائزي بتاعه، ندخلهم ازاي؟ ما احنا بنينا الحيطه خلاص. عملوا الرامبس ديت من هنا ومن هنا
يطلعوا بالراحه الحاجه وينزلوا بيها من الناحيه الثانيه. لو قلنا انهم استخدموا فعلا فكره الرامبس، وان كان في عندي امثله حيه وما زالت موجوده البقايا بتاعتها زي ما قلنا في سينكي وفي مجموعه سقاره بتاعت زوسر، كانت المشكله في الاهرامات الكبيره، ومين لي الهرم الاكبر الخازوق نفسه بقى اللي هو الايه الهرم الكبير بتاع عم خوفو ده. عملتها ازاي؟ قال لك مبدئيا كده اول فكره خالص احنا نجيب بقى رامب طويل جدا. انا كنت من البهايم على فكره اللي كانوا مؤمنين بالفكره دي من فتره، يعني لحد ما ربنا كده كرمني وفهمت. قال لك رامب طويل جدا جدا. قال لك الرامب ده علشان يوصل للارتفاع بتاع هرم خوفو ال 147 متر محتاج يكون طوله على الاقل كيلو و600 متر. انت متخيل هتمشي الناس في الشمس مسافه كيلو و600 متر بارتفاع بالمنظر ده عشان يطلع للهرم؟ مش منطقي. وان كان حلزوني قال لك متوسط عدد البشر اللي احنا محتاجينهم علشان يشدوا المزالج ديت بالحجاره اللي عليها احنا محتاجين مينيمم من 400 ل 600 انسان. انت عايز تقنعني ان هم في بتاع الحلزوني اللي من بره ده داير ما يدور عمالين يطلعوا كده الحواف ديت عدوها عادي كده؟ طبعا مستحيل، بل مش صعب، يعني اللي هو ايه بيقولوا كده عند امك. ده خلى واحد يفكر بره الصندوق تماما، بل بالعكس هو مسك الصندوق وراح لابسه في دماغه وطالع يجري في الصحراء. الراجل ده كان اسمه كريس ميسي، مع كامل احترامي ليه ده بجد الراجل فكرته كانت غريبه جدا بس معقده جدا بالنسبه للمصري القديم. هم ما كانوش برضو ايه نينجا، دول كانوا بشر. الراجل قال لك بما انهم استخدموا فعلا فكره الهاربر او اللي هي فكره المواني الصغيره اللي موجوده ومدوا القنوات وقدروا ينقلوا الحجاره، انا عايز اخفف الحجاره دي بقدر المستطاع علشان نلغي الجاذبيه، مش الانتي جرافيتي، لا. هو قال انهم استخدموا القنوات دي ومدوها لاقرب شيء للهرم، بل تقريبا في الهرم نفسه، يعني الهرم نفسه كان عايم في وسط الميه. ابتدوا يجيبوا زي ما احنا شايفين كده جلد الماعز وينفخوه ويربطوه في بعضه كتير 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 زي الكتافات كده، ويروحوا معلقين فيها الحجاره ويبتدوا يزقوا الحجاره دي توصل للحته اللي احنا شايفينها ديت بفكره البامبينج بتاع الميه او ضخ الميه بشكل فيزيائي معقد غريب جدا زي فكره البايب كده، وبتطلع بالمنظر ده وهوبا هوبا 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 يبتدي يرص حجارته زي الفل. وبيقول لك كمان بقى حاجه مهمه جدا، قال لك ايه الجو بيبقى حر، فعشان الحر ده برضه يبقى منهم بيبلبطوا ومنهم بيبنوا، ونبقى دخلنا ده في ده واخد بالك، والموضوع خلص كده وكل سنه وانتم طيبين. لو هنتكلم جد الراجل فكرته لطيفه جدا لكن كان فيها مشكله بسيطه جدا. مفيش دليل واحد ملموس على الحاجات اللي حضرتك قلت عليها دي بالنسبه للبامبينج. طب جلود الماعز دي فين؟ طب انا محتاج قد ايه من جلود الماعز ديت علشان احط فيها البلوكات وما الى ذلك؟ القصه صعبه جدا. يعني تاني لفكره المزالج لانها موجوده وفكره الرمس لانها موجوده برضه، بس عايزين نعرف اقرب شيء لحقيقه بناء الهرم الاكبر ده كانت ازاي. الغلطه اللي الكل وقع فيها ان محدش ادى العيش لخبازه من البدايه. يعني كل اللي اشتغل في الموقع شتادلمان، لينر، بيتري، يانكر، الناس القديمه قوي حتى اللي احنا خدنا من الحاجات بتاعتهم اللي هم اللي اكتشفوا الاول، كلهم ايجيبتولوجيست او اركيولوجيست بس ما فيهمش مهندس. ايوه مهندس، ما فيش مهندس. اداني طول 8 متر وما كنتش مصدق نفسي لما لقيت اخيرا مهندس بيتكلم عن قصة بناء الهرم وانه كان مشغول جدا بالموضوع دوت وهيكلمني بشكل هندسي سليم ازاي ممكن يكونوا بنوه بكل المعطيات اللي عندي من التاريخ والآثار والقطع الأثرية والبقايا اللي موجودة أساسا.